سلام خواتاتي، كي راكم دايرين؟ لاباس مريحين؟ انا راني في نعمه والحمد لله يا رب العالمين. المهم خواتاتي، فيديو جديد، وهذا النهار ما جيتكمش بروتين، جيتكم بوصفه نتاع البرقوق باللحم، كما حنا نقولوا نديروه مالح وحلو على طريقه ناس مغنيه، ناس الغرب. هذه هي خواتاتي، كما راكم تشوفوا هنا كنت درت هكا زوج طراف ولا ثلاثه، والله ماني عارفه، كان هنا مقلص. درت كاس تاع الماء تاع limonade، زوج عواد تاع القرفه، زعفران وحبه، شوية حبه الكحله وشوية سكينجبير، وبلعت عليه. وهنايا كي قرب يطيب، كيما نقولوا presque كان طايب، كان باقي له يتحمر، كنت نقصت الروا. درت هنايا البرقوق، نقصت شوية تاع الروا ودرت له السكر، درت له 3 مغارف تاع السكر على حسب البرقوق. لا كان نوعية مليحة ما تكثروش السكر، انا كان عندي نوعية شوية كان حامض كثرت السكر. واللحم زدت فيه واحد المغرف صغيرة نتاع السكر هي، ونعاود نزيد نبلع عليه هكا واحد 5 دقائق ولا ونحطه. والبرقوق هنا درته هكا يتعسل، كما قلت لكم كنت زدت حلويه تاع القرفه ودرت له الروا وزدت له شوية نتاع الماء والسكر وخليته هكا يطيب. انا موالفه نفوره في الحق، ما موالفاش ندير هاد الطريقة هذه، اول مرة درته. هما حنا منا في الغرب نفوروه، انا غير كي شفت البرقوق عندي نوعية ماشي مليحة بغيت ندير له كيما هكا. وما كي تكون هذيك النوعية المليحه ديروه يفور وديروا له شوية نتاع القرفه من بعد ما يفور ومغرف تاع الزبدة هي، ومن بعد سربيوه. كيما راكم تشوفوا عاود رديت الكيكوطه هكا فوق الغاز، قلت لكم واحد 10 دقائق ولا ايا، ومن بعد سربيت الطبق نتاعي. وهنا كنت درت الحريره في كيما نقولوا بنهار قبل في الليل. هذه هي، كنت درت الحريره مع طبق البرقوق. مع سليطه. هذه هي خواتاتي، وهذا هو كان الفطور نتاعي. نتمنى ان شاء الله تجربوا الوصفة وتعجبكم وديروا لي like كيما نقولوا وتخليوا لي اشتراك ان شاء الله. المشتركين جدد نقول لهم مرحبا بكم في القناة نتاعي والف مرحبا. وهذه هي خواتاتي، كل خطره واش ندير لكم، خطره ندير لكم وصفه، خطره نتوما قولوا لي، اقترحوا عليا واش تبغيو الوصفات ولا كيما نقولوا ولا الروتينات. وهذه هي خواتاتي، هذا هو الطاجين نتاعنا تاع العراس. الله الله، حنا منا مش كيما نقولوا في الغرب معروفين في الاعراس نتاعنا بالطبق نتاع البرقوق واللحم، ونزينوه باللوز ولا المشماش ولا كل واحد على حسب المقدور نتاعه ولا القرقاع. اليوم راهم عاد يزيدوا راه يتفنوا فيهم، ما هو في الاصل حنا بكري كنا يديروا غير بالبرقوق واللوز، اليوم راه يزيدوا يزوقوه بالاخر بالقرقاع وبالفواكه الجافه وكامل. وثاني عندنا في الاعراس نتاعنا نديرو كما قلت لكم البرقوق واللحم ولا الزيتون واللوبيا كريني باللحم ولا نديرو الزيتون والدجاج. هادو هما الاطباق اللي مشهورين بهم حنايا في الافراح نتاعنا من الناحية تاع الغرب. وهذا هو الطبق نتاعي، ان شاء الله تجربوه وينجح لكم. وهذه هي خواتاتي، نقول لكم الى اللقاء في الفيديو القادم ان شاء الله. وكما قلت لكم نتمنى منكم الدعم والاشتراك باش تطلع القناة نتاعي. مع السلامه، فيديو قادم ان شاء الله، مع السلامه.